دايما بنسمع عن ذكاء الكلاب، وفاء الكلاب، جمال الكلاب، بس الكلاب أنواع وأنواع كتيرة كمان. فهل الكلاب كلها عندها نفس نسبة الذكاء؟ أو مثلا بتكون وفية لأصحابها بنفس النسبة؟ لا طبعا، زي ما البشر أنواع فالكلاب كمان أنواع. ولأن الإنسان تحكم في تزاوج وإنتاج سلالات كلاب جديدة من زمان، فده خلاه ينتج فصائل مختلفة بمميزات مختلفة عن بعضها، على أساس إنها تناسب البشر بكل اختلافاتهم. فالمزارع اللي محتاج كلب يحرس القطيع بتاعه من الذئاب وغيره، مش هيربي نفس الكلب اللي بيربيه راجل مسن محتاج لحراسة بيته من المتطفلين، ولا نفس الكلب اللي انت هتجيبه لولادك عشان يلعبوا معاه في شقة مقفولة. لو هنسأل في موضوع الذكاء ده لوحده هنوصل لكلب واحد متربع على عرش الذكاء بالنيابة عن كل سلالات الكلاب، والكلب ده اسمه البوردر كولي. وده لأنه بنسبة 95% بيفهم الأمر من أول مرة، ومش بتكون محتاج تكرر تدريبه على أمر واحد كتير. إنما بقى تاني أذكى كلب في القايمة فبيحتاج تكرار الأمر 5 مرات عشان يعرف المطلوب منه. طيب مين اللي حدد الكلام ده؟ وايه اللي بيعمله الكلب ده يخليه يحتل عرش الذكاء يعني؟ الكلام ده يا سيدي بناء على دراسات ستانلي كورن، وده بروفيسور في علم النفس والاعصاب الخاصه بالكلاب. صدرت ليه كتب كتيره جدا تعتبر مراجع علميه في فهم وتدريب الكلاب. ستانلي قالك عشان ندي درجه للكلاب في الذكاء لازم نقيس 3 حاجات. اول حاجه الذكاء الغريزي لسلاله، تاني حاجه قدرات الكلب على التكيف، أما بقى تالت حاجة قدرة الكلب على العمل وطاعة صاحبه. وطبعا البوردر كولي كان هو الكلب اللي فيه كل الصفات دي وزيادة. الزيادة دي مثلا زي إن هو الكلب الوحيد اللي بيقدر يجري وهو موطي زي القطط بالظبط، زي ما يكون كده بيحاكي سلوك الحيوانات المفترسة عشان يخوف القطيع اللي بيرعاه. كمان عنده سلوك بيخلي أي حد ما يعرفوش يخاف منه، السلوك ده بقى هو البحلقة. البوردر كولي بيستخدم عينيه ونظراته عشان يوصل رسالة للشخص أو القطيع. النظرات دي ما بتعنيش خالص إن الكلب شرس، بالعكس دي بتعكس حضوره الذهني القوي وانتباهه الشديد. تقدر تقول إن البوردر كولي بيظهر ذكائه في عينيه حرفيا. الكلاب دي أصلا جاية من مناطق حدودية بين اسكتلندا وانجلترا، عشان كده بيتقال لها بوردر. سلالة البوردر كولي عندها طاقة تخليها تجري أميال طويلة طول اليوم، وممكن تحرس قطيع كبير من المواشي طول اليوم بكل تفاني. وبسبب الطاقة الكبيرة دي ما ينفعش تربي بوردر كولي إلا لو كنت مستعد تعمل له جدول يومي يطلع فيه طاقته الجسدية والعقلية وأي طاقة تانية. غير كده هتلاقيه رميلك العفش من الشباك ومكتئب في حتة ضلمة. الراجل ده قدر يعلم الكلبة بتاعته تشيسر اللي من سلالة البوردر كولي 1022 كلمة. تخيل كلب بيميز ويفهم 1022 كلمة، وده كان من خلال آلاف الألعاب اللي بيعتبرها الراجل العجوز قطيع أغنام تشيسر. وبالطريقة دي قدر يثبت ذكاء السلالة دي. ده غير إنك لو حطيت لعبة جديدة باسم جديد، الكلبة تشيسر هتعرف إن اللعبة دي أول مرة تشوفها، يبقى الاسم اللي أول مرة تسمعه للعبة اللي أول مرة تشوفها. Chase, find punt. Go get punt. Do it, girl. Do it. Yeah. Into. وبكده تكون عرفت كل حاجة عن أذكى كلب في العالم. أما بقى لو مهتم بمعلومات جديدة ومميزة من كوكبنا الأخضر، يبقى تشترك في القناة حالا، وما تنساش أشوفك في الفيديو الجاي.